انا هذا بسميه برجر السعادة. على كتر شغلة البرجر ما يسهلي، عم فكر افتح محل برجر. شو بتنصحوني؟ وبوعدكم انه اقدم لكم برجر على كيف كيفكم. فل يا صلاتك يا محمد على الشقشقة والنغنغة. بدي اجيب هالخبزة واحطها فوق اللحمة واكبسها، كرمال شو؟ استفيد من الدهن تبعها. الله الله، اللحمة قربت تستوي. بننزل عليها قطعتين شيدر بهالطريقة الجميلة وبنسكر خليها تسيح. شوفوا لي على صلاتك يا محمد. وبنحط الخبز هون خليها تقمر تتحمص تاخذ لون. وهي انا جهزتها من شوي، بدي ادعم السندويش شوي. بعد ما اخذنا هذا اللون مباشرة بنيجي على الصوص. اسلخوا لي اياها من جهة هي ومن جهة هي كمان هيك. اول شي بتنزلوا لي قطعة لحمة، تمام؟ بعدين بتنزلوا لي شوية خس، تمام؟ بعدين قطعة لحمة مع شيدر، بعدين بنلحقها بكم قطعة بندورة هيك، وبنسلخها كمان بقطعة لحمة هيك، تمام؟ وبنحط عليها شوية مخلل وبنسقسقها بالبصل المكرمل هيك، تمام؟ شاهد لي الحلاوة والجمال. بتيجي هيك بتسكر عليها تاخذ هالضغطة الحلوة هيك. بدك تشوف لي السقسقة والنغنغة في حد ذاتها. أنا هذا بسميه برجر السعادة.